عند واحد الوحده باش ندير لهم اشهار. هي تقول لي راني تواصلت مع واحد المشهورة شحال هذا باش وكانت كدوي معاك وتلاقيتي معاها وداك الشيء ومصوره معاها. قلت لها شكون؟ كنت كنقول شكون هذه انا اللي مصوره معاها ولاقيه معاها. قالت لي، وهي تقول لي ولي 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 حالتها. قالت لها غادي تجيبي ديك العروبية حالتها هكاك، حالتها. قالت لها تلاقيت معاها، قالت لها حالتها ما كتعرف تهضر، حالتها هكاك لا لبس. قالت لها مخنشه، قالت لها حشمت بيا، قالت لها خرجنا حشمت بيا هكا، وهي راه مترصقه الكلبه، حاجة كبيرة نضربها على باش هي اصلا لما دارت شي حاجة ما كتطلعش، الناس اصلا ما كيعرفوهاش. يعني قالت لي شحال هضرات فيك. قالت لها غادي نجيبو بغيتي ديري اشارة. قلت لها اه ما لقيتها لي. قالت لها رقيقه ضعيفه. قالت لها فين غادي نجيبها اللبس؟ قالت لها تجي عندك حاجه. قالت لها ما تجيبيها كاع. بغيتي درت عليها. قالت لها عرفتي واحد المعلومة ما يمكنش، البنت اللي كتهضر معايا دابا كتسمع لي كنهضر ضيفه غادي لي commentaire ات حيت ماما ما كنقول لها حتى شي حاجة. قالت لها كتهرب بحال حنا. قالت لها تنجيبيها. قالت لها هذيك كتهرب حنايا، يلا شوف. معاك يا حبيبي نسيتني حاجات جوايا تعبتني وسنين قبلك مخصماها، معاك دلوقتي صالحتني. ماليش غيرك انت في الدنيا ومفيش في حياتي ناس تانية، وازاي ودي برضو تيجي مني ما هاد الايامات كنت التسهير والتدريبات، داكشي علاش كان خاصني شي gel nettoyant اللي يعطيني اشراقه في الوجه ديالي. اجيو معايا نديرو Fast Bright Cleanser Serum ديال Garnier. كتحطي كمية قليله ديال Fast Bright Cleanser Serum، هو منظف مزدوج المفعول حيت فيه قرعه كاملة ديال sérum vitamine C، اذا كينظف بعمق وكي traiter les taches وكيعطي ال glow الوجه من اول غسله. الا كنتي كتقلبي على شي gel nettoyant اللي غادي ينظف لك بشرتك وفي نفس الوقت يغديها، ما عليك غير Fast Bright Cleanser Serum. وبالنسبة للسعر ديالو راه مناسب بزاف بزاف. ودابا نقدر نثق في راسي كتر وكتر. يلا bye bye. كنقول لها واش نجيب شيماء ديري الاعلان، كتقول لها اش تجيبي هذيك حالتها ما تعرفت ما كي حالتها، اش غادي تجيبها طيحه وكيتابعوها غير العروبيه، اقسم بالله العلي العظيم، والفقراء. قالت لها اش يشريو من عندك؟ كيسحب لهم انا الكلبة تاع تمهم، انا المتابعين ديالي انهم محزوقه عليهم، وانا المخير المتابعين ديالي الفيلات اللي عندهم وكيدويو معايا غير المحاميه اللي عندي، وانا في المطار كلشي كيعرفني ما شاء الله. البوليس نهار مشيت عند البوليس لقيت البوليس كيعرفوني كيتابعوني، اقسم بالله طالع عليهم انا في التيك توك وعارفيني وعيالاتهم يتفرجوا فيا. باش تجي هي اللي متابعينها، هي اللي متابعينها ما عرفت اشنو ديال حاجة. ممكن الله يسهل عليك يا ربي، امين. ما بغيتش نهضر في هادشي، ما كنبغيش نهضر اصلا، ما بقاوش بغاو داكشي. شحال هذا كنت عفويه، كنت غير كنضحك، كنلقى الهجومات والمعيور، ما كتعرفش تهضر عروبيه، ما كيخليوش فيا. راكم نتوما كتشوفوا هادشي كما درتي مع الناس وحله، يعني ما بقيتش كنقدر نلقى راحتي، ما عرفتش غادا ندير ولا عندي انا ما بقيتش كنقدر، ولا بحال عندي انفصام شخصية، ما بقيتش كنعرف نهضر قدام الكاميرا، بحال وليت كنبغي نتصنع وانا ما عارفاش كيفاش انني نهضر ونكون هذيك شيماء هذيك الشخصية. الناس ولاو باغيين يبدلوك، فاش كتبدلي كتولي انك خايبة وما مزياناش، لا انا ما بغيناش هكا. وشحال هذا شيء مسكينه فاش كانت درويشه وكانت على نيتها، هذاك الشيء اللي كانوا كيديروا ليها. حتى انا ما بقيتش كنبغي راسي والله قاسم، ما عرفتش ما داكشي اللي كتقولوه نتوما عليا ولا هذا انا كنقولو على راسي، حتى انا كنقول هادشي على راسي. انا ما بقيتش اصلا كنعرف راسي وما بقيتش بحال ولاو عندي شخصية ثانية، ما بقيتش كنقدر نتحكم في راسي، كنقدر ندير بزاف الاغلاط، ندير بزاف الحوايج، ما بقيتش كنقدر نتحكم في راسي. هذا اصدقاء وهذا الوقت اللي حنا فيها ماشي بحال هذاك الوقت اللي كنا فيه شحال هذا. نقول لها بلش يا دكتورة بلش. اعطيكي وجهي بلش، غير بدلي الحاله. جاده زوينه، انا ديما كنجي جاده زوينه. صافي داك الفيديو شحال تشهر كاع نهارات، انا كيقرا يقول لي سميه فين سميه، كري وخليتها في المغرب سميه. الله يسهل عليها سميه حتى هي، الله يسهل عليها يا ربي ووفقها ويعطيها اي حاجة زوينة كتمناها ان شاء الله. وراه انا توحشت بزاف الحوايج. بعد المرات البنات راه تشوفوني البركة، اختي زارتنا البركة. هاد الايامات هادي غنشوفو واحد الوجه اخر في داك عين. قلت لك غادي يبقاو يقولوا اويلي اشنو درتي لوجهك، شنو التعديلات اللي درتي لوجهك، ما كتشوفش، خاصني انا اللي ندوز.